السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من يوميات نجوان ونور. ما تنسوش يا حبايب قلبي تصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. دلوقتي هنعمل تجهيزات رمضان. كل سنة وانتم طيبين. اول حاجة صمت الحلة بتاعتي، هقشر جوز حباية بصل عشان نعمل التجديعة. تفريزات بقى رمضان، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان سعيد عليكم ويحقق لكم كل الاماني. اول حاجه هغسل بس الحبتين البصل وهضربهم في الكبه، وبعدين هنشوف احنا هنعمل ايه. اهي زي ما انتم شايفين ادي البصل اهو، هحطه بس في الكبه واضربه. خطوة بخطوة زي ما انتم شايفين. هنعمل البصل اهي، اهو كده بس يكون انا سويت كل الشغل بقى هعمله بسمنه اهو. خدت الشوحه بتاعتها الحلوه دي المحترمه. زبده وسمنه اهي، معلقه احنا مجهزين. هنجيب بقى التجديعة بتاعتنا، اوريها لكم برضه بس هتجيب براحتها. بسم الله ما شاء الله. شايفين الطماطم حلوه ازاي؟ هضربها في الخلاط واوريها لكم برضه. الفيديو هيبقى جامد خالص. بسم الله الرحمن الرحيم. شفنا قلنا لازم فيديو بقى جامد. اللي جايه من شغلها واللي معزومه ومثلا مفيش اكل، يعني في ناس بتتعزم والله وما بترضى تدخل عند حد حتى لو اقرب الناس لها، تمام؟ ومثلا لو انت حابه تاكلي في يوم كده جبنه وجالك ضيف جبنه وقرص طعميه. في ناس بتغير الاكل. انا واحده من الناس والله بيجي عليا ايام ما برضى اكل اي حاجه غير جبنه وطماطم سلطه وبقوم، لان نفس الواحد بيتجزع في رمضان ان هو دايما بياكل حاجات معينه. هتقول انت هترمي الخصافه دي؟ لا، بضربها لسه في الخلاط مع الطماطم التانيه وبخلصها. هنا لازم يكون عندك صوصات. طبعا قاعده كده بتفكري هتعملي ايه، هتطلعي الكيس من التلاجة في اي وقت تعملي ايه، جايلك ضيف وعلى سهل واكل انت عاملاه على الاكل
طلعيه وما انتش هتبقي محروجه وفي ثواني. تمام. تاني حاجه، ممكن انت قاعده بتسير كده مع واحده جارتك، تجيبي التوم تقشروه، قاعدين بتلملموا على ده وعلى ده. شعب مصري لازم بيبقى عنده في الشارع بتاع جيران كده، لازم تقعدي تلملمهم. واحده معديه قاعدين تبصوا عليها، دي بنت مين؟ هتقولي عرفت ازاي؟ في شارعنا كده برضه كل الناس عندها كده. لازم الثلاثه اللي بيقعدوا على السلم ضمن يقطعوا في فرق الناس. ادي التاني. اللهم بارك. ايام زمان كانوا بيعملوا الطماطم ده على ايديهم، مفيش حاجه اسمها خلاط الكلام من ده. لكن على ايامنا بقى تكنولوجيا العصر الجميل بتاعنا ده. بس يا ريت والله بجد يوم من ايام زمان. كانت بتبقي ماشيه في الشارع كده تلاقي حب، تلاقي الفرحه، تلاقي فرحه رمضان دي بالذات لوحدها لها بهجه. كان لما نصدق رمضان دي يجي عشان حاجات كتيرة جدا. دلوقتي بقى أصبح هو شهر مبارك من عنده، كل الناس بتحتفل بيه، بس ما عادش فيه فرحة زي الأول. واعذروني يا حبايبي، أنا مش هقدر إن أنا أعمل روتينات تنظيف البيت. تمام. عشان أول رمضان ليا ونور عينيا جدي مش هيكون معايا، ربنا يرحمه يا رب. ربنا يرحمه برحمته ويغفر له ويجعل كل حاجة هو عملها في ميزان حسناته يا رب، ويجعله في روضة من روض الجنة. لكن معكم في روتينات البيت كده، لكن اعذروني. زي ما انتم شايفين اهو ادي الطماطم حتى. ولو ما انتيش هتبقي مثلا عندك مقدار ان انت تجيبي حاجه، زي ما انا هعمل معاكم الفيديو ده، كل سوق وانت بره هاتلك حاجه واعمليها. ادي التلات شفشق. هتقولي لي مثلا ازاي ان انا وانت كل سوق مثلا عاجبك طماطم هاتيها وفرزيها، اعمليها زي ما انا عملتها كده. الطماطم ده هنعمل منها حاجتين مش حاجه واحده، مش تفرز الطماطم لوحدها، تفرزة المحشي معاه كمان. تمام. قبلتك بطاطس، هقولك طريقة تفريز البطاطس ازاي. قبلتك كوسة، بتشوف كل حاجة مع بعض خطوة بخطوة بتكون مع بعض. طريقة تفريز المحشي اقولك ازاي، يعني كل حاجة اللي اتاها مناسبة قدامك هاتها واعمليها، ما تجيبهمش مرة واحدة. الله يعلم، انت ممكن تلاقيها غالية ومرة تلاقيها رخيصة، يبقى انت استفدت لو هي رخيصة جبتها في الوقت الرخيص. لو انت جبتها في الوقت الغلا هتقعدي تزعلي وهتقولي يا ريتني جبتها وفرستها. دلوقتي الحاجة اللي قدامك لقطة هاتيها، متستنيش لغاية ما هي تغلى. لا النهاردة هتغلى، الله يعلم في الأيام اللي احنا فيها دي، الله يعلم. الله يعلم انت هتلاقيها رخيصة ولا غالية. تمام. مثلا هتقولي انت معاك فلوس ومقدرك ان انت، اقولك بصي في ناس بتطلع الصبح وفي ناس بتطلع الساعة 10 وفي ناس بتطلع الظهر. مش هقولك انت امشي ورا الكلام واطلعي الصبح. انا واحدة من الناس والله العظيم بقوم الساعة 7، اروح الساعة 7:15 7:30 كتيري، اسوق واخلص واقوم جاية. تمام. وقت السمك ده ممكن لو لقيته غالي الصبح بطلع اجيب، مامتي بتطلع تجيب الظهر، تطلع تجيب الساعة 11 يكون رخص. مش هقولك ان انا هجيب دايما الغالي، لا انا بجيب الغالي والرخيص، بجيب الحاجة ان هي ما تأذنيش ولا تأذي اللي موجود معايا. كل واحد ماشي على دي وعلى دي.
هتقولي مثلا كذا كذا. البيت يا حبيبتي بيبقى ماشي بفضل ربنا وبستره. مش هقولك امشي على كلامي هاتي دايما الغالي، لا يا حبيبي، مفيش حد بيجيب الغالي ولا حد بيجيب الرخيص دايما. لو انتوا فضلتوا تجيبوا الرخيص مش هتمشي حلو، هتفضل طول حياتك انت مقطمة على الرخيص. لكن هاتي كده مرة غالي، مرة غالي ومرة رخيص، نشوف مين اللي هتبقى معاكي حلو. يلا نحط بقى توابلنا. معلقة شطة كبيرة، تمام، معلقة خضار، كبسة، بهارات كبسة، معلقة كمون، بهارات مشكلة. كل حاجة أنا بحطها معلقة معلقة. توم باودر هحط منها معلقة، أي بهارات انت حباها في أكلك حطيها. معلقة كباب، معلقة بصل باودر، الملح حسب الرغبة، زي ما انت شايفة. افرض النور قطع، افرض النور قطع عليكي وانت عايزة مثلا تعملي محشي، هتفضلي تقولي يا ريتني كذا ويا ريتني كذا. هقولك على طريقة تانية. لو انت مثلا ما بتحبهاش متسبكة، اضربها في الخلاط وتفرزيها، طلعي الكيس، اعملوا له البصل او الفص الثوم وقومي جايه مسقطاه. تمام. انا بعمل دي وبعمل دي، بس بصراحه انا بحب اعملها طازه، بس بتيجي في امرار، مش امرار في رمضان. احنا عامه اسمنا بيبقى همدان، بيبقى محتاجين النوم، ولسه في عروسه دخل جديد هتلاقيها مش عارفه. دي للبنات برضو يا جماعه، في بنات والله لسه اهلها معلمات الطبيب يتعلموا. كلتنا بنعرف نوم، بس في ناس ما بتعرفش. كلتنا نفسنا حلو في الاكل. في ناس بتحب تتفرج على دي وعلى ده عشان تشوف مين اللي بتطبخ حلو ومين اللي بتطبخ كده. تمام. ادي المية بتاعت البصل اللي احنا عملناها. هناخد بقى مية الترجيعة زي الشفشة، بصورة نرمي اهي، نسيبه بقى يغلى مع نفسه ونكمل احنا هنعمل ايه. بوتاجازنا هيتعك مننا، بس هيتعك مننا نص ساعة احسن ما يتعك مننا على طول. دلوقتي هنحط بقى ايه، معلقة دبس رمان اهي، معلقة كبيرة، شايفين اللون؟ طلع ميته. هنحط بقى ايه، ده علبة صلصة. تمام. هفتحها، احنا قلنا قبل كده ايه، اللي موجود عندك استخدميه، ما عندكيش ما تستخدميش. بس معلش عشان بفتحها مش عارفه اقفلها، عشان كده مركزه في السكين.
كأني فاتحة عشوائي بس حلو، قضت الغرض معايا ومش هتخليني تتعود. وعلى فكرة طول وانت متضايقة والله تعملي أحلى شغل. أنا عن نفسي بحب أقعد أشتغل وأنا متضايقة، أطلع كل طاقتي السلبية في الحاجة وبخلصها، وبدي لنفسي تايمر إن أنا أظبط الميعاد. يعني أنا بعمل معاكم التفريزات والله المطبخ يقدر، عشان كنت لسه بقى مخلصة غدا. انت شوف بقى المصالح اللي ورايا المهمة. ما تتنمروش على البوتاجاز، احنا قلنا لسه مخلصة غدا وبقى مطبخ يضرب يقلب. والله العظيم بصور معاكم وبغسل مواعيني تمام. فده بقى جايه المطبخ وسخ وبشوف مصالحي، احسن ما اطلع ان انا اقعد مع دي اجيب سيره دي وده. مصلحتي ابدا من بره، لان اليومين دول اللهم عافينا يا رب. دلوقتي ايه، هذا ميه سخنه هنحط ملح عشان ايه نقطع الكرنبه بتاعتنا الحلوه. نشوف مثلا هنعمل ايه. خطوه هنغطي بقى على التجديعه تتسبك مع نفسها بقى وتبقى فله كده لغايه ما نشوف. وده ايه ميه الكرنبه ما هنكمل. ده فول حراتي خالتي الله يصلح حالها يا رب في العزبه جابتهولي. هغسله وهسلقه برده معاكم. ممكن اغسله دلوقتي واحطه في قلب الميه بتاعه المحشي احسن، لان لسه هقطع المحشي واظبط وهنبقى مع بعض. ادي الميه بتغلي اهي، وده الفول غسلته تمام. هنسيبه بقى يتسلق. وبرده كل ده هيطلع اللي فيه. هظبط بس شويه ميه صغننين. هتقولي مثلا انت حاطه فيه ملح، الملح بيحافظ على اللون هو والخل تمام. انت بتسلقيه كده وبعدين بتسيبيه بعد ما يتسلق تقوم حاطه عليه ميه ساقعه بتمنع عمليه ايه الغليان بتاعته تاني. هنشيل الصلصه، نشيل دي هنا ونحط التجديعه مكانه. نار التجديعه عاليه ودي نار هاديه شويه. هنعمل كده ونقوم حاطين الفول على العين التانية الكبيرة بتاعة التجديع. شايفين كده بتعمل مصالحك كل ده بقى وبوتاجازك معكوك. احنا قلنا ما تتنمروش على البوتاجاز طول ما هو معكوك. الفول اهو بتاع الطعمية تمام. انا منقعاه يعني منقعاه عشان الحبايه بتاعته تكبر وتبقى حلوه. الفولايه اللي زياده هشيلها وهضربها معاكم وهنشوف. بس الاول هصفهم. تعودي ان انت تكونوا متسامحه في كل حاجه. لو محدش بيقضي معاكي مصلحه تعودي ان انت تكوني مبسوطه، ان انت دايما ايه بتقضي مش محتاجه لحد حاجه. تعودي ان انت تكوني شايفه نفسك حتى لو انت نفسك وحشه تبقي شايفه نفسك والله حلو. انا من كتر تجاربي في الحياه عرفت مين اللي معايا ومين اللي عليا ومين محسسني ان هو فاهمين انتوا الاحساس ده اللي هو بقى محسسك ان هو معاكي وصاحبك بس هو مش صاحبك مش صفيلك. والله بجد انا بشوف افعال من ناس من اقرب ناس ليا ان انت تستخسر فيهم فعلا تديلهم الحاجه، انك تقولي ضمن ناس معاشراهم تبقوا انتوا واكلين عشو وملح مع بعض، وبجد في نفس الوقت تقولي يا ريتني انا ما اكلتم ولا قابلت الاشخاص الغريبه دي. انا بقابل مواقف والله تخليني اقول للبني ادم حتى ما هنش عليا ان انا اقول له السلام عليكم وقال السلام لله. يلا بقى شوف بقى حاجتنا واحنا قاعدين بنتكلم طبعا في الفضل اللي احنا هنعمله كتير ده. ممكن اقول لكم انا ممكن اضربه كده زي ما بتوع الفول والطعميه بيعملوا، لا بس انا عايزه حاجه نضيفه البيت، حاجه بقى
مبسوطة ان انا باكلها كده وعاملاها بحب، لا بحب وحنان لاهل بيتها اما ياكلوها ما يبقوش قرفانين منها. ما يبقاش انا جوزي طالب مني حاجه واقول له قومي اعملها لنفسك، انت مش جايبني ليك خدام. هو مش جايبك خدامه زي ما انت بتقول، بس جايبك ست بيت. هو كان عنده استعداد يبقى قاعد مع مامته ومامته تخدمه. اهم حاجه الاسلوب. الاسلوب ده ممكن يخلي البني ادم فوق الفوق وينزلك تحت تحت. والله ممكن بكلامك يخليك كل الناس حباك، كلامك ممكن تخلي كل الناس كرهاك. انت بايدك كبني ادم او كبني ادمه تخلي الناس حباك وتقرب منك، وبنفس الوقت يخليكي ما هماش طايقين حتى يقولك سلام عليكم، يجتنبوكي، يبعدوا عنك. فينا يا رب شر الاحساس ده. اهو احنا موالنا طويل. خلص بقى الكمية لان الموال طويل وهرجع. شايفين قلتلكم من الملح بيحافظ على اللون. السلق بس اللي ماشي السلقة القوية بقى اهي بصفيه. فول بلدي، فول بلدي حراتي جميل لعشاق الفول. شرب فول لعشاق الفول بمية، لعشاق الفول بالتجديعة، يعني متقفيش أكل موجود اطبخي، اطبخه ما يهمكيش، كله هيتاكل اليومين دول. مثلا واحدة ممكن تقولك ما انت من الأرياف، أنا مبسوطة إن أنا من الأرياف وبابايا فلاح الحمد لله، ده حاجة مفخورة بيها. إني يا بخت اللي عايش عيشة الفلاح، في نعمة، في نعمة جدا، غيرنا مش لاقيها، غيرنا مش لاقي النعمة دي والله. نحط بقى على مية ساقعة، نوقف عملية السلق بتاعته جنب الخض بقى. فتحت عليه في ثواني. يلا كمل الباقي اهو. الباقي بتاعه شايفين جميل ازاي؟ شايفين استوى ازاي؟ استوى شايفين؟ مش محتاج، لان الحاجة البلدي مش محتاجة انها تفضل كتير. نسويه خلاص ونكمل شغل. وادي الأساس الفول بتاع الطعمية لسه بنشيل منه القشر، قلنا الموال بتاعه كتير هنشيله. هنوطي التلاجة بتاعتنا اهو. طبعا مامتي محدقة ليمون وزيتون وشطيطة، فمش هعمل اللي هي التحديقات، هي المخللات يعني، تمام، مش هعملها. طبعا لو انتوا عيلة وربنا يبارك ممكن تجيبوا صفحة جبنة وتسيبوها عندكم وتقدموها. تقدموها ازاي يعني؟ تجيبوا صفيحة وتركنوها وتحطوا فيها شطة وتقفلوا عليها جامد لغاية رمضان، تبقى جميلة جدا. تجيب حبة قوطة وتقطعها معاها. ده احسن بقى سامحني يا رب من اللحمة، من الفراخ، من كل جماع الاكل ده في رمضان. الناس اللي ضغطها واطي، اللي عندهم الضغط. فينا شر المرض يا رب.
ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم جميع المسلمين يا رب. ادي بقت الفول اهو، خلصناه ادي بند وخلصنا منه. هنركنه على جنب نصفيه ويبرد. هنعمل بقى الطعمية، بس هنولع الاول على ورق الكرنب من تاني. ده الطعمية اهي، شايفين؟ اللهم بارك. هنعملها مع بعض، سايباها كده تصفى. هعمل كل الابيض ده الاول، واخر حاجة احط معاه الكرات، الحاجة اللي بتفضلها يعني. ممكن تحط معاه مصري، ده المصري اصلا اللي انا بستخدمه. ممكن ما عندكش المصري تستخدمي مكانه. شفتوا الكرات الورق بتاعه هو ده. تاني اهو، خلص بقى بقيت الكمية وريها لكم في الاخر. دلوقتي انا قطعت الكرنبة الموجودة عندي اهو بايديا، عشان انا كل ما بمسك حاجة اغسل ايديا، عشان ايه؟ اهل اللي هياكلوها لازم ياكل حاجة بنظافة. الورق الاخضر اهو، قصدي ورق الكرنب، معلش اهو زي ما انتوا شايفين. بصوا اهو، وهسيبه برضو زي ما انا عملت مع الفول. اول ما اطلعه احطه في ميه سخنه يوقف عمليه يعني السلق بتاعه. ودي الابله بتاعتنا، اللهم بارك. شايفين؟ شايفين الجمال؟ الصمت بقى، الصمت هنا بقى لغه العذراء والله. صمت تشوفوا القمر، قمر. تسيب بقى القمر بتاعتنا دي مع نفسها تسيبك وتجيب اخرها. كمل هنا بقى. متستنيش حد مثلا يجي يقولك انا هساعدك، محدش بيساعد حد. كل واحد في الدنيا له مصلحته ابدا من اي حد. متستنيش، تستني ليه؟ هو انت وقت اكلك بتستني ان حد يجي يقولك انا كده اكلك؟ متستنيش. انا سلقت سلقه بسيطه، عشان كده كده اصلا لما بطلعه من الفريزر بغلله ميه عشان يفرق، فبغليله هيستوى برضه. بس كده سلقه بسيطه جميله. انا بعمل كده والله دايما، كأن انا لسه مطلعاه وسلقاه، جايباه من بره وسلقاه. حط الكمية اللي انت عايزاها. بياخد لك وش من فوق وش من تحت. شايفين؟ كده يبقى خلصنا الكرنب، خلصنا الفول، خلصنا الطعمية، خلصنا التخديعة. بس مش كل التخديعة، احنا قلنا التخديعة ده هنقسمها لحاجتين. الورق المحشي كده كده خلص ورق المحشي.
اخر مرحله بقى نسيبه كده على جنب مع نفسه، يصفي كل ميته في قلب الصينيه اللي تحت، ونطفي على المحشي كده خلاص. اهو يروح بقى هنا. ده المصري اللي انا بقول عليه، وده حاجة الطعمية ذات نفسها. تاخدي عادي هنقسمها، يلا بينا. طعمها جميل. هنقسمها على حاجتين، عايزة حاجة بس ما تسحش معايا، تبقى حلوة كده. شوية ملح برضو من عندي، ممكن كده تحط الملح كله عادي. يلا بينا بقى. التجديعة اللي احنا نركنها نفضيها في حلة سلستين اهي عشان تبرد، ونكمل اللي احنا هنعمله. برضو جنب دمن، جنب الحلو دمن. نكمل بقى هنا تغتات. هنجيب 4 حبات بصل، وهنجيب الشبت. بس قبل ما انسى، ادي 1 2 توابل محشي. خلاص احنا بقى حطينا بتاع المحشي اهي. نجيب الكبة بتاعتنا المحترمة جنبنا، هنقشر بصلتها حسب الكمية اللي انت عايزاها. هتعملي كتير تعملي قليل، شايفين؟ هوريلكم حاجة. هخلي بس مكان من على الرخامة عشان انتوا شايفين المكان يتقفل. ادي التجديعة هنشيلها اهي على جنب لوحدها، وادي الفول برضو على جنب لوحده، كل حاجة على جنب لغاية ما نشوف احنا هنعمل ايه. يلا بينا. 4 حبات بصل كبار، السكينة بتاعتنا الحلوة، تعب ساعتين ولا تعب شهر. تقومي من النوم يا برنسيسة، اي نايمة بقى متأخر وقايمة مكسلة هتعملي ايه؟ طلعي الحاجة جاهزة معاكي تعمليها. جاتلك عزومة على فجأة ومش عارفة تعملي، خلصي نفسك عاملة توابل المحشي خلطته، وعاملة المحشي وعاملة في الفريزر وحطاه.
لو معاكي بقى بنوتة هتساعدك تخلصهم بسرعة. انا من النوعية اللي ما بتحتاجش حد معاه في المطبخ. مش بحب من النوع الاصح ان حد يقف جنبي يعمل لي دوشة هيوترني اكتر ما انا ببقى متوترة اصلا. من نوعيتي كده اللي هو انا بحب المطبخ، محبش حد يعني زي شريك الحياة كده، محبش حد يشاركك فيه. انتي هو ملكك وانت ملكه بس. عشان كده انا متعودة في المطبخ ابقى لوحدي. ممكن حد يكون بيصورني بس، كان الاول، بس دلوقتي مظبطة حاجتي بصور شغلي لوحدي. مطبخ يضرب يقلب بنضفه مع نفسي، اخلص كده اكون مخلصة طبيخ ومخلصة توضيب المطبخ، مش حاسة بحاجة. هغسلهم ويلا. زي ما انتوا شايفين هضرب الكمية الحلوة دي في قلب الكبة وراجعين مع بعض. يلا هولع بس البوتاجاز بقى. خلصنا اهو كده ولعناه. عندي بقى مية فيها سمنة تمام، هحطها على البصل. يلا كده بقى هنعمل الشبت اللي احنا عايزين نعمله. احنا محناش هنحط على رز، متخيلوش ان احنا نحطه على رز، مش للدرجة دي لسه، فما احناش هننام بقى. احنا هنفضل نايمين شهر رمضان وخلاص. كده خلطة المحشي بتاعتنا، نحط عليه الشبت ونسيبه يتطبخ مع نفسه. حط كمية الشبت اللي انت عايزها، كمية الشبت اللي انت شايفاها مناسبة ليكي حطيها. انا عن نفسي هما بيحبوا في بيتنا الشبت كتير، بيضرب فيها كتير، يعني ممكن احط الكيس بصراحة كمية. ممكن احط ده بقدونس تمام، ولسه هحط شبت، يعني الكمية دي هعملها لوحدها. شايفين لسه قد ايه في الكيس، شو صغننين. شايفين خلصها بقى واضربها واوريها لكم برضه في الطبق وانا بفضها في الحل. شايفين اهو الشبت بقى بالكرفس، قصدي بالبقدونس، بكل حاجه ضربته بميه، وزي ما انتوا شايفين اهو حلاوه، ريحه بقى جنان والله، ريحه. حاضر هنسيبه بقى يغلى مع نفسه. ادي خلطة المحشي خلصناها، والتجديعة خلصناها، والفول لسه معانا تكملة الطعمية هنخلصها ونخش على الحاجات التانية.
للناس اللي بتحب ايه الخضرة تبقى كتير. انا عن نفسي مامتي بتحب الخضرة في المحشي ده تبقى منورة. هنجيب بقى معلش يا جماعة هطمع منهم بس كمان اهي في اللي احنا عاملينها. والله ريحتها تحفة. مين اللي زي يا جماعة بيحب العيش بالصلصة؟ ارميهم خسارة ان انا ارميه. لما عملتهاش قدامكم هعملها من وراكم، بس انا كده مبسوطة ان انا بعمل حاجتي من غير ما بزوق فيه. شايفين بقى نغطي عليها لغاية ما تسبك بقى مع نفسها. ولو لقيتي حشوتك بتاعت المحشي مثلا بيضة وانتي جايه بتطبخيه اسقيه شوية تجديع تبقى كده لوحدها روعة. غطيه بقى يكمل مع نفسه. طبعا اهو بقت الطعمية زي ما انتوا شايفين واحدة عشان ما تخليش المكان النظيف يبقى معكوب. انا ممكن افضيه في حاجة بس لازم اللي انا حطيته دلوقتي يصفى. فهسيبه يصفى مع نفسه. شايفين انا هوريلكم المية اللي طالعة منه عاملة ازاي. الحلة فاضية اهي زي ما انتوا شايفين اهي المية طالعة ازاي. وده حاجة انت ضمناها في قلب بيتك وما تزعليش لو انت طلعت وديتها عند واحد بتاع فول وطعمية مش هيعملوا لك زي ما هو بيعملوا لنفسه. محدش بده سر الخلطة لحد، اصل انا بكسب منها فلوس. انا هديها لك المرة دي يبقى انت ما انتش هتيجي تشتري مني. يبقى انت ما تعملي الحاجة في بيتك وفي الدرة كمية كبيرة كمية صغيرة محدش شايفك محدش هيجي يقولك اديني. لكن والله انا اعرف ناس بيفضلوا وراك لغاية اما ياخدوا منك الحاجة وبعد كده عادي ولا اكنهم يعرفوك وانت اللي معلماهم. بس اما بيكبروا على الشخص اللي هو معلمه. بس محدش بيكبر على صاحب الفاضل. الواطي الخسيس هو اللي بيكبر بس. زي ما انتوا شايفين شكلها عامله ازاي. حاجه والله تتاكل كده لوحدها. نفضها بقى في حاجه كبيره عشان اعرف اتحكم في تقليبتها. اهي هنقلها بقى في البلاستيكيه الحلوه دي عشان اتحكم في تقليبتها. اللهم بارك. شايفين طلعها كده بقى في وقت السحور، وقت كده ما جايلكيش مزاج تاكلي فراخ ولا لحمه ولا بطاطس، حته طعميه صغننه كده جميله في قلب بيتك وحواليك عيالك وحواليك جوزك ومقضين اليوم بسعاده وهنا. احسن والله العظيم ما تاكلي فرخه كبيره وبيت كلته نكد. عن تجربه في ده وفي ده. قال لكم ايام زمان ما كانش في احسن منها. العيد بيبقى له طعم ورمضان ده كان له طعم وريحه. ريحته بتبقى ماليه الشوارع، طعم في قلب البيوت. هنعمل كمان شويه ايه خضره بسيطه عشان بس ما تديش الخضره الجامده. شايفين بقى بسم الله ما شاء الله عملت ازاي. طعم شكلها مغري اقسم بالله. اللهم بارك يا رب.
نسيبها بقى تبرد، تطفى عنا ونسيبها تبرد مع نفسها. بس هسيبها مقشورة. دي كزبرة وشطة، تمام. اهي ريحتها كده والله العظيم تخليكي تجيبيها وتعملي طعمية وتقعدي تاكلي. احسن حاجة اما تعملي الشغل ده بالليل، وقت بقى كل البيت نايم، تقومي تعملي حاجتك، تمام. احنا دلوقتي الساعة 10:30 بالليل، وانا قاعدة بشتغل في قلب حاجتي والبيت رايق، ما تسمعي صوت زن عيال، عشان معايا صوت زن حد كده بقى ايه، بتبقى مروقة دماغك. ادي خلصنا كل حاجة احنا عايزينها. ادي الطعمية، الحاجة اللي انا هخلصها افرزها معاكم وبعد كده نبقى خلصنا منها ومن شغلها نبدأ شغل حاجة تانية. انا عندي اكياس لبن، ما عنديش اللي هو الاكياس اللي بتتقفل دي، ما لقيتهاش. ما لقيتهاش عند الراجل اللي انا بجيب منه الاكياس. هستنى، مش هوقف حياتي يعني مصالح عشان الاكياس اللي انا ما لقيتهاش. وعندي واحد بيجيب كل حاجه، الجديد قبل القديم. احنا ولا احنا ايه؟ لا، اللهم بارك وزد يا رب فيه، ويبعد عننا وولاد الحرام يا رب. ده احسن دعوه مامتي بتدعها لي. من كتر الدعوه ده اقسم بالله وحياة ربنا انا ما عدتش بشوف اي حد جنبي من كتر الدعوه اللي مامتي دي بتدعها لي. حسيت ان كله بقى كده، يعني انتوا فاهمينها اهو. بس الاكياس التانية بقى بتخليكي دي ما بتبقاش عندك كده. طبعا ست الحبايب لازم تكون سخنة معاكي، ما تسيبكيش كنت قاعدة. يعني هي قاعدة بتقضي معايا بس ورا الكاميرا، يعني بتساعد. ضربت لي الطعمية وخلصت، بتعمل معايا يعني المصالح التانية، قطعت لي الكرنبة كده يعني. في طريقة تانية، تمام. تسيبها كده، انا بعمل اي طريقة، هما اتمشيني واشوف بقى مصالح. ده ما تعمليش مثلا على يوم واحد، انا بطلعهم عشان لو هم عملوا مثلا فطار منها وقضى منها سحور، يعني مش حاجة واحدة ولا يوم واحد، لا مش هتلاحقي بقى ان انت تحطي زيت كتير. ادي الكيس التاني، اهو.
شايفين. عندي بقى طعمية موجودة في قلب البيت، هفضي ده عليها وخلاص. اللهم بارك. ادي 1 2 3 4 5 اكياس طعمية هم. هحطهم في التلاجة واوريها لكم. مش في التلاجة، في فريزر التلاجة، محدش يروح يحطها لي في التلاجة. عندي بقى مكعب زبدة حلو اهو، تمام اهو. معلش بقى نعوضها لك تبقى سلامة المرة الجاية. زي ما انتوا شايفين اهو. تطلع القطعة بقطعتها، حتى دي كتيرة يعني، انت لو عايزة تقللي قللي. هي المفروض ان تتقطعها كده، بس هي انا مفترية شوية في الحاجات دي، عشان كده مامتي ما بتحبنيش تقطعها لوحدها. زي ما انتوا شايفين ادي اول واحد خلصنا بقى. هتجيبي بقى ايه حاجه انت مش عايزاها زي دي، تمام. شايفين بتقطع الشكل اللي انت عايزاه، هي عشان سايبه نفسها فبتتكسر. لغاية الزبدة فرزنا اهي برضو لجميع انواع الحلويات والاكل، يعني سيبي واحدة للحلويات واحدة للاكل. لغاية اللي على الورق اخدها، لان خسارة بجد، لان هي عدد غالية خالص. اهي كده ظبطنا الاتنين. ادي تغدعتنا القمر بقى الجميلة اهي. بدور
هي ثواني بس. بصوا بقى، ما لقيتش الكوبايه فاستخدمت الهون بتاعي. الجيش قالك اتصرف، تقفي متقفيش. نرجعه ونحط كمان كابني. انا عامله معاكم كميات تمام صغيره، مش هقول لكم كتير كبيره، هي صغيره يعني. ما احناش طول رمضان هنقضي بس بالكيس ده او بالكيسين، لا هنجيبه وهنفرز مع بعض كل حاجه. ويا رب يجعله شهر مبارك على الناس جميعا، ويبعد عن الناس جميع المشاكل يا رب. هنفضي هنا بقى تجديعة تبرد بقى مع نفسها. بسم الله ما شاء الله، شايفين الحلة عاملة ازاي؟ والله تتحشى فيها تاني. اهي نركن ده برضه على جنب. اهي شايفين حاجة عظمة. ادي جنبنا ايه القرنبطة الجميلة بتاعتي، طبعا موسمها عاد هيخلص، تعدي كده من غير ما نخزنها صعب. يلا بقى نخزن دي. والله ريحتها جميلة قسما بالله، حاجة كده جميلة. هو نفسنا لا بيتفتح يا جماعة واحنا جايين ننام بالليل، احنا قدامنا طول النهار. ادي واحد احنا هنوريكم، اقول لكم هنعمل منها كام كيلو. تمام، من 4 كيلو طماطم عملنا كيسان تخديعة. ودي واحد خلطة المحشي والتانية اهو. وجار التفل اللي احنا مصفيينه. كده 3.
زي ما انتوا شايفين لما ناهي. ادي 1 2 3 4 5. تمام، 5 حاجات اهم من 4 كيلو طماطم. ادي القرنبيط يا حبايب قلبي، ربنا يحفظنا يا رب من اللي احنا بنسمعه اليومين دول يا اهو. للناس بقى اللي بتحب القرنبيط، اخويا ده بعشقه. فالحق مامتي ما بتحرمناش من اي حاجه احنا بنحبها والله، فبتجيبها لنا وبتعينها لنا حتى في اي وقت. اهو زي ما انتوا شايفين. عندي اطباق فيفر كيلو، بس يعني حاول خليها في الصغيرة احسن. هنقطعها حلو اهي. ده اول طبق، هنخليها بقى في الكيلو الكبير. افرض جالك ضيف على سهوة ونفسه فيه، هتقولوا له استنى اهي. وحبايبنا بقى بنحب بجد والله، ما اجمل شعب مصر يحب ياكل معاك ويقول لك في الاخر بكم ده مريح وعايشين في سعادة وهنا. اقسم بالله يا دوبك اول ما يمشي بس تلاقوا بكم يمسك مشاكل، تقولوا انتوا جايين تاكلوا ولا جايين ترشوا عنكم في حياتي. انا بعجبني الناس اللي زي دي والله، بحس ان هم يقولوك احنا والدنيا عليكم. انا خلصت من القرنبيط، كمان معانا هغلفه بقى بورق فيب. لفكه من القرنبيط اهو، هخزنه برضو يبقى معانا لسه ده كده. ماما حتى بترصلي الكرنب بقى عشان نخلص. الفول اهو عبيه. كان عندي سجق يا جماعة مفرزاه، تمام، وعندي لحمتي مفرزاه قبل الغلا، وعندي فراخ اللهم بارك مفرزاه. يعني حاجتي اللي انا مش هعرف اطلعها دي في قلب الفريزر من تحت، تمام. الفلاحين احلى حاجه فيهم ان هما ما بيحبوش بيوتهم تبقى فاضيه، دايما عمرانه، حلاوتهم في كده. واللي انا بجيب منه لحمه ومضمون واحد اسمه عرف في سوق السمك،
والله العظيم راجل في منتهى الادب والاحترام، التعامل بتاعه حلو. يعني بيقولك انت تاخدي ايه لبيتك وما تاخديش ايه لبيتك. يعني راجل اللهم بارك يا رب. وعلى فكرة انا بجيب اللحمة مجمدة، او جيبهاش طازة يعني، حاجة حلوة. تمام. قال لي هيخليني ما تزعلوش مني ان انا اروح اجيب كيلو لحمة ب250. انا مش ضامنة ايدي تكون طايلة او ايدي مش طايلة. هتقولي مثلا هتبقى غالية عليكي 200 100 قصدي، عادي يا جماعة، كل واحد ومقدر. تمام. انا مقدرت اجيب مثلا طازة لسه مذبوح، وانا مقدرت ان انا اجيبها مجمد، كل واحد ومقدر، مش شرط يعني. الفل هيبقى حوالي 3 اكياس ونص. وعندي طبقين محشي من اللي هما الكوارع. تلات اكياس وربع، ده وربع مش ونص، وربع. كل هم وادي الطبقين هم. ست نجوان خلصتهم، هفرزهم.